نشوفوا هاد ماريكان، قال لك انا في ماريكان. شوفوا هاد ماريكان ديالو. السلام عليكم، وريني ميريكان. يا خويا. وريني ميريكان من الشرجم. دابا انا في المغرب، نوريك المغرب الشرجم. انا في المغرب دابا. وقلتي لي انا في دابا انا ميريكان. جيت عايش في ميريكان. قول لي شي جملة بميريكانيه. What happened to you, bro? اش قال هذا؟ I have practiced English every day, bro. و أنا باغي معقولة الفقيه. Where are you from? I'm from in US in Manhattan, bro, in New York. انت دابا حاليا في كيف المغرب؟ أنا حاليا كاين في المغرب، كاين في مراكش. واش انت يا ساكن دابا مقيم في ميريكان؟ أنا مشيت بالقرعة. ودابا خدام؟ أنا جيت ندور في المغرب ونرجع بحالاتي. واش بغيتي هاد الاخت ندى، بغيتها بالمعقول ولا كتفلى؟ اخويا الفقيه، نجيك الصراحه، انا تنبغي مايا خليفه، ما نقدرش نخونها. انا طالع ندير نداء باش نعاود نتصالح معاها. ايوا ميا خليفة. احسن حاجة درت لك cadeau، درت لك. ميا خليفة خويا، اش غنقول لك، اش غنقول لك، ما انا ما عنديش داك الشيء. انايا انا عندي انا بغيت بنات الناس مرحبا. اللي بغى يتزوج بالاخت ندى يكتب لي انا.